طبعا لو التشايلد لسه بيتعلم الرولينج ممكن اساعده عن طريق ان انا استخدم الويدج في الفاسيليتيشن. يعني ممكن اعمل رولينج على الويدج. تمام، لو التشايلد لسه بيتعلم الرولينج. لو من لور لمب نفس الفكره كده، وايدي على ان هو يلف الناحيه دي. فطبعا الجرافيتي هتساعد التشايلد. طبعا مش بخلي ويدج عالي قوي، مش بجيبه عالي قوي، برضه ويدج منخفض شويه برضه عشان الطفل ما يقعش، لان لو الطفل بيقع يبقى انا كده بعمل فاسيليتيشن لحاجه تانية مش فاسيليتيشن للرولينج. احط ايدي كده على الارم وبعمل فليكشن في الليمب. طبعا انا بعمل اكستنشن في الناحيه اللي هو هيلف عليها. خلاص، وبعدين اعمل كده. تمام، طبعا الجرافيتي هتساعد التشايلد عن طريق ان هو يلف، فتبقى حاجه دي كبدايه لسه انا بعلمه الرولينج، فبعملها من على الويدج. طبعا مفيش رولينج اب وورد كده، انا بعمل اجينست جرافيتي. انا الحكايه احنا بنعمل فاسيليتيشن فبنستخدمش اي ريزيستنس، احنا بنستخدم اسيستنس لغايه ما الحاجه تبقى فانكشنال بالنسبه للتشايلد. تمام، اعيدها تاني اهو. تمام، بعمل فليكشن كده. شايف ايدي عامله ازاي؟ ايدي كلها على الثايز بتاع التشايلد بالشكل ده. تمام اهو، اكستنشن، الناحيه اللي الف عليها تبقى اكستند. خلاص، واعمل فليكشن في الهيب، مش فليكشن في ني واشده، لا بعمل فليكشن في الهيب. اوكي، بالشكل ده.